Hi، كيفكم؟ اليوم بدنا نعمل دجاج بالفرن مع خضرة. فشوفوا تتبيلة الدجاج. أول شي عندي معلقة دبس فليفلة، توم بودرة، بصل بودرة، كاري، يعني المقادير كلياتها معلقة صغيرة، فلفل أسود، ربع ملعقة من الزنجبيل البودرة، ومعلقة صغيرة من البابريكا. عندي عصير برتقانة، زيت زيتون، معلقة صغيرة معرمة من الملح، وراح احط كمان برش برتقان، وراح احط كمان عصرة ليمون حامض. وهيك عندي الدجاج كلياته اخذ التبلة، رح اتركه يتنقع. قطعت الخضرة، رح احط لهم شوية ملح، ورح احط لهم زيت زيتون، وهيدا الصوص تبعه رح فضيه فوقهم. وهيك صارت جاهزة. رح نحط فوق منها ورق الزبدة، ورح نحط فوقها السلوفان، ونحطها بالفرن لحتى تستوي. هيك تتسقسق شوي مع الصوص تبعها. كتير طيبة، كتير طعمة رائعة، والفروج دايب. بنصحكم تجربوها بهيدي الطريقة.